الفريق يقدم في هذه الجولات الأخيرة كل ما بوسعه من كل النواحي. إذن احنا الشيء المهم والأساسي في الفريق أنه هناك تناسق وتكامل بين أفراد الفريق، مما أعطى أكثر من دافعية لإنجاز أكثر من نتيجة في المقابلات القادمة. يعني la victoire surtout ستوعر يعني طول 9 دقيقة يوفق ربي سبحانه marquer deux buts 45 minutes، deuxième mi-temps gérer الماتش هنا حنا يفوق الماتش وسهره بلين ساعة 5 ماتش نخسر، يعني نقلل la confiance، l'entraîneur ديق يعاونا. الوقت تاع اللي لعبنا فيه ما ساعدش اللاعبين، 2:30 وتكون صايم c'est difficile. نقول الحاجة الثانية، نقول لك بلي دخلنا المباراه حنا كنا باريحية على فريق تاع JSMB، parce que حنا assurينا le maintien، ça fait 4 5 matchs، mais JSMB كانوا يسحقوا les 3 points. هذه هي، دخلوا plus volonté علينا.